وان كل المصريين اخوات. فانت عندك مشكله في الموضوع ده؟ لا يا عم، على دماغنا، احنا احسن شعب، الشعب المصري معروف انه رجاله يعني في الله أي يخليك، وقت. الله يخليك. انت بتفطر ايه بقى؟ الموجود لا يا معلش باشا، بقى على يعني. دماغي. لان انا بفطر لوحدي، فالجماعه بيبعتوا لي اكل على على قد دماغي. يعني. طب خلي بقى معاك ده بقى، ضيف انت. انا ما تعرفش بحضرتك يعني. انا علي الهلالي وده اخويا حسام. انت بتعمل ايه بقى هنا؟ احنا المفروض ده محل كراسي من 60 سنه. من 60 سنه؟ اه اساسا. ده ايه ده ولا ايه؟ ده من شايف بقى اولاد البلد، دول ولاد البلد بقى. ايه الحلويات دي؟ ده ولاد البلد بقى، الشلقامي. ده حلويات الشلقامي بقى. اسمعني الشلقامي. الله يخليك. ده انت كلك. طب ما انا اقول لك على حاجه، اتفضل ما تيجي تطلع معايا البيت. الله يخليك. لا احنا هنفطر معاك بجد والله مره تانيه بقى ان شاء الله. طب ايه اعمل ايه، اجيب ايه؟ انا ما اعرفش والله ان حد جاي، ولا ده بالصدفه كده، سبحان الله.